ما كانوش في المستوى. خلينا نسمعوا راي الفني زياد. خاطر ماهمش حاضرين، مش ما عندهمش مستوى، ما همش حاضرين. ما خلي زياد. انا تو انا سمعت الاولاد، خليتهم يتكلموا، ما حبيتش نقص باش ناخذ كيما وقتي وباش نشوف ارائهم. انا في تنجم نقول 80% من كلامهم مانيش موافقهم. Oui، برشا. برشا، خاطر علاش؟ اول حاجة ساعة نمشيو للجانب تحب تحكي فيه انت بتاع الاداره، البلاغ بتاع الترجي الرياضي التونسي. انا ضد البلاغ هذا. الترجي الرياضي التونسي عودتنا قبل احنا في ال terrain معناتها elle sait gérer les crises. المرة هذه نحس الترجي الرياضي التونسي الادارة نتاعو والمسؤولين دخلوا في ال panique. انت تو كي يتحول رياض بنور، يتحول قرفاله ويتحول مدير رياضي، الوين ماشي باش يسمع الفار؟ ومعاهم عدل. منافس وعدل منفذ. إيه، انت كي هذايا كل يمشيو باش يسمعوا تسجيلات في الفار، شنو هو ال message باش تعطيه انت les joueurs نتاعك؟ معناتها انتم les joueurs خدمتوا خدمتكم، فرحانين بكم، واحنا باش ندافعوا، معناتها ما كومش انتم غالطين، نحيتوا les points في خسرتوا les points في جرجيس ولا خسرتوا les points في بنزرت. بالنسبة لي انا معناتها une mauvaise gestion لل crise اللي صايره، ثم une crise. Après زياد الناس الكل. لا لا لا، الترجي لا، fait l'exception. الترجي لا لا، هي قبل احنا لا، الترجي راهو بالنسبة لي انا elle fait l'exception par rapport les équipes في تونس. ديما ديما elle sait gérer les moments de crise. ديما نقولوا الترجي عندها cuisine interne نتاعها ما تخرجش لبرا، تعرف كيفاش ت gérer les crises نتاعها، ما يخرجوش المشاكل، تعرف كيفاش رزينه. معناتها المرة هذه نحس باش تولي كيما الادارات الاخرين، خفاف خفيفة شويه. بالنسبة لي انا ماهوش هكا الترجي ت gérer les crises بتاعها. ثم une crise sportive ما يلزمش يخبيها بالمشاكل هذيا تو، بالخرجات هذيا في les réseaux sociaux ولا في الادارة ولا تمشي للجامعه. فما مشكل فني كبير برشا. اول المشكل نتاعي يتمثل، مشكل الترجي يتمثل في ال staff technique. الترجي الرياضي التونسي بال effectif اللي موجود قادرة باش تعمل finale Champions League، خاطر ال niveau نتاع سان داونز ماهوش ال niveau نتاع اللي شفناه في les deux matchs، ما كانتش خير من الترجي. تو نسمع فيهم ما نجموش نربحوا سان داونز. لا، الترجي قادره باش تربح سان داونز في رادس وتربح في Sud-Afrique، mais la mauvaise gestion نتاع staff technique و les mauvais choix اللي خذاهم بوميل بالنسبة لي هما اللي اضروا بالترجي الرياضي التونسي. براكوني كي شد les trois matchs عمل trois victoires، شوي ما حكيناش عليهم، ولا عنده مشكلة نتاع اجانب، لا عنده مشكلة نتاع توانسه. ربح des matchs مو ساهلين، ربح في باجة، ربح استحضرش les matchs، اما ربح trois matchs في espace نتاع une semaine وقتها مازال كي في l'Afrique. في l'Afrique اي، رجع direct وربح les matchs نتاعو. معناتها علاش ما تقولوش شبي وقتها ما عندناش مشكلة نتاع اجانب، ما عندناش مشكلة نتاع joueurs tunisiens؟ فما خاطر une bonne gestion نتاع براكوني، خاطر كان هو en parallèle لاهي ب l'équipe B و même temps يتابع l'équipe première. كان عنده كيما نقولوا رؤية واضحة وشامله بالنسبة ل l'effectif senior و l'effectif B، ورينا كيفاش il a injecté des joueurs صغار وقت براكوني. Mais بوميل بالنسبة لي انا تزرب برشا في les choix نتاعو. ما نعرفش est-ce que قاعد يخدم مع براكوني بالكدا ولا شو اسمه. تحسوا فما حماية من المدير الرياضي، ماهوش كيما نقولوا بالنسبة لي انا قاعد فما une ligne de conduite يتبع فيها. لا، حاب يفرض اراء ويفرض les choix نتاعو على ال staff الكل، حتى staff technique tunisien كل نحاه. يا اخي انت ال groupe تاع الترجي الرياضي التونسي انت اكثر من 80% جوارات توانسة باش تلعب بهم. انت كيفاش انا تقول لي entraîneur des gardiens هو باش يعطي ال consigne؟ قداش مرة رانا نواره على ال trait، انا كان يجم يخليه مساعد تونسي. مساعد تونسي من ما نعرفش، je peux pas citer des noms، معناتها ولاد الترجي. هو ملي هزتي، هو ملي شد جا. لا لا لا، شدوا لا، التوقيت لا. جاوبك انا، تقول لي قداش عنده، قلت لك براكوني في جمعه. L'entraîneur نتاع الاهلي في ال conférence de presse بعد ما كلا ثلاثة من عند بيراميدز، سالوه قالوا له est-ce que tu vas démissionner ولا لا؟ قال لهم لا، وراني حتى لتوا مازلت ما لقيتش التوليفه. توليفه، توليفه. راهو هذيك احنا ك entraîneur كيما نخسروا نقولوا ما زلت ما لقيتش توليفه. وش بيه ثم عندنا entraîneur في تونس احنا جي ربح في ماتش بعد 24 ساعه، قال خدمت انا خدمت انا جماعات خدمتها في 24. مستحيل، لا هي تخمم باش نحيه، لا هو يخمم باش ما اغزر، ماشي نقولوا احنا اغزر بوميل. مازالوا فما. C'est un entraîneur confirmé. برشا عباد خرجت تو باش تقول ماهوش entraîneur. لا، c'est un entraîneur confirmé، اما تحب له برشا وقت باش يوالف بال championnat نتاع تونس. والترجي ما فيهاش وقت. بالعقليه التونسي. وعلاش تشوفوا المشكلة من l'entraîneur مش من الجوارات؟ لا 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 لا، جوارات خويا، l'entraîneur هو l'équipe reflète l'image de l'entraîneur. معناتها انت جوارات، l'entraîneur هو il va transmettre ال message نتاعو للجوارات، هو باش يفرض الانضباط نتاعو، طريقه اللعب نتاعو. انا كي تهبط joueur انت مش في بلاصته، تهبط لي بوعالي على اليمين وتقول له ماركيلي عكس ساقه، كيف في ساقه؟ كيفاش؟ فما des choix لازم يتحطوا في بلايصهم، ثم des joueurs تحطوا في بلايصهم باش يعطيو اكثر valeur نتاعهم. مش انا اخي هو كيكا قمر بهم وجربهم تلقاهم في l'entraînement. اي هذاك اش قلت لك، choix نتاعو غلط، choix نتاع l'entraîneur غالط. جرب برشا غلط. انت ال comportement نتاع les joueurs الترجي ما تقبلش، راهو بعد دقيقتين من اللي تماركا الترجي راهو كانت 3 جمعات التالية meilleure défense. شبيه ال période اخرى ولات تقبل؟ فما مشكلة في التنظيم الدفاعي. التنظيم الدفاعي راهو تدخل فيه برشا عوامل، التنظيم التكتيكي، l'engagement individuel، l'agressivité نتاع ال joueur، هذا كل كي تتيح هذاك في ال séance d'entraînement وال message ما يكونش واضح مع l'entraîneur، c'est normal باش تقبل l'équipe. هنا يلزم مراجعه الترجي. تو صحيح تو الناس الكل تحكي على ازمة و crise، اما الترجي اربع ماتشوات، تربح اربع ماتشوات تكون بطل. ترجي راهو مصير نقطة. اي اربع ماتشات معناتها مصيره بيدها الترجي الرياضي التونسي. ما فهمتش علاش ال polémique الكبيرة اللي صايره. كان نعرف ان الترجي بالثقة اللي نعرفها بها الترجي الرياضي التونسي ومهمة في حتى adversaire، normalement y a pas le feu، معناتها فماش مشكلة باش نردوا ازمة كبيره. donc شكون؟ هي هنا هي polémique، هنا الاداره. الادارة لازم تعاود. بالنسبة لي انا رفيق. هي تعاود ترجع les discours، يعاود يرجع لل joueurات. هي لازم تعرف. donc منهم فيهم ال polémique. voilà، هذاك هي je confirme الكلام نتاعك، معناتها normalement كرزانه كرزانه وكل confiance اللي عندك. فوات تحكيميه راهو خلت اليوم الاداره. الادارة مش تشوفها، مازالوا باش يصيروا في الاربع ماتشات. وصايره على الجمعيات. الكل، الجمعيات الفوق ولا اللوطه. اما انت كترجي تربح ماتشوات تكون بطل، ما يهمكش في l'arbitre. ما ترجي ما يلزمش تقبل، لازم ديما تماركي. اي هو en termes de communication، c'est vrai que l'Espérance.